اليوم غادي نهضر على الناس الانطوائيين. هاد الفئة اللي واخدين عليهم فكرة غلطة ومتهمينهم بأنهم معقدين ومتكبرين، لكن الأمر ما فيه أن هاد الناس كيميلوا للهدوء والانعزال عن الآخرين، وما كيعجبهمش يكونوا تحت الأضواء أو محط اهتمام. هاد الناس خالقين راسهم عالم بوحدو اللي ما يمكنش لأي واحد يدخل ليه. الناس اللي كيكونوا صحابهم قلال، حيت ماشي بالساهل باش يستقبلك في العالم ديالو. هاد الفئة اللي كتفضل تكون في بلايص بعيدة وهادئة باش تسترجع طاقتها وتفكر وترسم خطوات لحياتها، على عكس الشخص المنفتح اللي كيرجع الطاقة ديالو من البلايص اللي كيكونوا فيها تجمعات بشرية. هاد الفئة ماشي كيبغيو الوحدة كيف ما حنا فاهمين، حيت ما كاينش شي واحد طبيعي او غير طبيعي ممكن يبغيها. حيت كاين فرق بين انك تكون كتبغي الوحدة وبين انها تكون الحل الوحيد باش تعيش في راحة وسلام. هاد الراحة والسلام اللي ماشي شرط تكون انانية وعدم مسؤولية. هاد الناس ما كاينلاش نلوموهم، حيت البنية النفسية ديالهم هكا دايرة اللي كتخليهم يميلوا للوحدة. الناس اللي ما عندهاش مشكل انهم يخرجوا بوحدهم ويدوزوا النهار مع راسهم. فئة اللي كتفضل تكتب كل ما كتحس بيه عوض انها تتكلم. يمكن يبان لك انه مقلق وهو في الداخل ديالو راه فرحان، حيت على عكس المنفتح اللي كيضحك بزاف وكيبين المشاعر ديالو على انه فرحان. هاد الناس يمكن ما يبادروش ويهضروا معاك الا اذا بديتي انت الهضره. كيتجنبوا المواقف اللي كيكون فيها الخلاف والمواجهه، ماشي حيت خايف او لا ما عندوش باش يجاوب، ولكن هو كيحاول يبعد على كل حاجه فيها الصداع وما فيه اللي يسمع اللغوات. هاد الفئه الا قلبنا لهم التليفون ديالهم كنلقاو كميه كبيره من الميساج ولي زابيل بالمقارنه معاه هو. وهذا ما كيعنيش انه متكبر او انه ما مهتمش بالناس اللي كيعرف، هو داير بحال ما هكاك، ديما كيتسنى المبادره من الناس اللي قبالته. هاد الناس يمكن ما يرتبطوش بالناس اللي كيبغيو، حيت كيخافوا من كلمه سميتها الفراق. الناس اللي كتخاف تقرب لي يولي البعد بنفس درجه القرب. الناس اللي اغلبيتهم حساسين، كلمه بسيطه تقدر تجرحهم وتاثر فيهم، واقل حاجه زوينه تقدر تفرحهم. هاد الناس ما كيكونوش المتطلبات ديالهم كتيره، الحاجه الوحيده اللي كيبغيو يلقاو ناس يفهموهم ويبغيوهم كيف ما هما، ويراعيو لتركيبتهم اللي ما اختاروهاش، هما هكاك من عند الله. هاد الفئه الا ارتبطوا بشي شخص كيبغيوه كيولي هو العالم ديالهم. داكشي علاش الا بعد داك الانسان او تخلى عليهم كيتوهوا وكتبان لهم الدنيا وقفات، وكيستغرقوا وقت طويل باش يخرجوا من داك الحاله ويوالفوا على غياب داك الانسان من حياتهم. من بعد ما كيسالي الصراع اللي بين القلب والعقل كيرجعوا يتصالحوا مع وحدتهم وكيرجعوا قوة من الاول، حين التجارب اللي دازت عليهم واخا كيعانيوا منها واحد الفتره، ولكن كيستمدوا منها واحد الطاقه اللي كتخليهم يرجعوا للساحه من جديد، لكن اكثر حساسيه وخوف وحذر، اللي كيخليهم يبنيو على نفوسهم واحد السور وحاجز ما كيخلي حتى واحد يتجاوزه. هاد الناس ماشي مرضى نفسانيين ولا معقدين، حيت الانطوائيه ماشي مرض، هي طبيعه بشريه عند البعض، ماشي شي حاجه سلبيه كيف كيظنوا بزاف ديال الناس. الا قربتوا منهم وركزتوا معاهم غادي يبان لكم انهم اكثر فئه داخله سوق راسها ومدياها في شغالها، ما كيدخلوش في حياه الناس، ما كيعيبوا في حتى واحد، ما كيشتموا ولا يسبوا في حتى واحد، اكثر واحدين حارسين باش ما يتقلقوش منهم الناس، كيختاروا كل حرف من كلامهم باش ما يأذيو حتى واحد. هاد الفئه تغلب عليهم الطابع ديال الحشمه، فاش تقول ليه شي كلمه زوينه يمكن ما يعرفش يجاوب عليك ويكتفي غير بابتسامه. هما باغيين غير الناس تفهمهم وتعاملهم كيف ما هما كيتعاملوا لا غير. في الاخير بغيت نخلي ميساج لهاد الناس: انا فاهمه طبيعتكم، حيت كنعرف ناس كينتميو لفئتكم. حاولوا ما تنجرفوش في الوحده، حيت يمكن تسبب لكم في مشاكل، سواء في الخدمه او التجمعات اللي كتحتم عليك انك تهضر معاهم. والوحده غادي تفقد بسببها القدره على التعبير بحريه وطلاقه على الافكار اللي كتكون عندكم. من افضل خذوا داك الفتره ديال الانعزال فتره راحه اللي ترتبوا فيها افكاركم، وكيف ما كيقولوا استراحه محارب، ومن بعد رجعوا للساحه بكل قوه.